لا، ما نقدرش نقولوا في البث. حتى انا طلبت من والدي الاعتذار، فهمت ولا لا؟ اعتذرت، قلت لهم سمحوا لي على الكلام هذايا، بصح مش حتلقاوه ابدا، ما يلقاوهش. يستناو يستناو. نسال الله سبحانه عز وجل يصبر ميمتو. انا تاني شفيته مروه، كنت نقول لكم impossible يلقاوها ابدا. النوع هذا تاع الاطفال هو زهري، يبان، فهمت؟ يبان الطفل باللي زهري، زهري العين عقيس و officiel تكون عنده النخله، يبان باللي شعره كثيف. وهذا الامر يعني يستغلوه هؤلاء المشعوذين، هؤلاء اللي ما يخافوش الله سبحانه عز وجل، ويقربوه كقربان، يقربوه كقربان. داوه في ايام معلومه، يعني سبحان الله. وقلت لك كانوا يستناو في الظاهره، وعباك بلي هذا فقط اللي بان، هذا فقط اللي بان. خلي اللي مازال ما بانوش مساكن، والديهم ما يعرفوش شنو تيك توك وما يعرفوش. impossible يكون تخطف طفل واحد في الجزائر، impossible، impossible، فهمت؟ وكل اطفال العالم يخطفون في هذه المواسم كامل كامل. انا من ذاك العام وانا نقول سلام، زادوا خطفوا وليد دوك ولات لعبه، دوك ولات لعبه. الله يحفظك خويا، نسال الله سبحانه عز وجل ينتقم من هؤلاء ان شاء الله يا رب. راهو عندك شمس المعارف للبيع، واش غنشرو عليك حنا؟ نشرو عليك شمس المعارف. نسال الله سبحانه عز وجل يهدي. قطع وتدي اجر خير من تبيعه. من ترك شيء لله عوضه الله بخير منه. انا مانيش نقول لك انه الزهريه هي حاجة كاينه منها t'existe، كما هما يعتقدون ان الزهري له كذا وكذا من الامكانيات ويستطيع ويفعل وكذا وامور مثل هذه. لا لا لا، هذه خرافات في خرافات. قلت لك انايا راني نوضح لك مفهوم الزهريه فيما يعتقدون به، وانا يعني كيما نقولوا راني نقول لك باللي الزهريه هي مسالة علامات فقط توجد في جسم الانسان. هما لما يشوفوا الانسان عنده هذه العلامات او الصفات الخلقية يعتبرونه ويصنفونه من الزهريه، بعدها يفعلون العجب. هذا واش حبيت انا نفهمك، فهمت ولا لا؟ شكرا ناديه. ما يلقاوهش ابدا ابدا. انا كاين كلام ما نقدرش نقول.